السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا فون سلام عليكم يا رسول سلامات سلام عليكم يا نبي برحمات سلام عليكم يا حبيب بنعمات سلام عليكم يا أحمد حكمات سلام عليكم يا رسول سلامات سلام عليكم يا نبي برحمات سلام عليكم يا رسول سلامات سلام عليكم يا نبي برحمات سلام عليكم يا حبيب بنعمات سلام عليكم يا أحمد حكمات سلام عليكم يا مظهر طامت سلام عليكم يا رسول سلامات سلام عليكم يا نبي برحمات سلام عليكم يا محمد سفليه سلام عليكم يا أحمد معاليه سلام عليكم يا حامد فضله سلام عليكم يا محمود ظله سلام عليكم يا قاسم أمتي سلام عليكم يا رسول سلامات سلام عليكم يا نبي برحمات سلام عليكم يا عاقب أمرنا سلام عليكم يا فاتح صدرنا سلام عليكم يا حاشر حشرنا سلام سلام عليكم يا بشير بهمتي سلام عليكم يا رسول سلامات سلام عليكم يا نبي برحمات سلام عليكم يا نذير لأمتي سلام عليكم يا داعي بهمتي سلام عليكم يا شافي لسقمتي سلام عليكم يا مهدي بمنتي سلام عليكم يا ماهي بعصمتي سلام عليكم يا رسول سلامات سلام عليكم يا نبي برحمات سلام عليكم يا حبيب بنعمات سلام عليكم يا أحمد حكمات. இந்த பாடலை ஏற்றியவர்கள் சங்கைமிகு அஸ்ஸயீத் ஹலீலுன் மௌலானா அல் ஹஸனீது ஹுசைன் ஹாஷிமி ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு அவர்கள். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் ரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா வபரகாத்துஹு.